يكون في نبوة عن ميلاد شخص معين وتتحقق بعد 500 سنة بدقة غريبة ومحيرة لأبعد الحدود. دانيال النبي كان في سبي بابل بعيد عن أورشليم، وكان بيصلي بحرقة لربنا عشان يرجع شعبه لأرضه. وفي وسط صلاته جاله الملاك جبرائيل برسالة غريبة جدا وقال له: 70 أسبوعا قضيت على شعبك وعلى مدينتك المقدسة لتكميل المعصية وتتميم الخطايا لكفارة الرسل وليؤتي بالبر الأبدي ولختم الرؤيا والنبوة ولمسح قدوس القدوسين، فاعلم وافهم إن من خروج الأمر لتجديد أورشليم وبنائها إلى المسيح رئيس السبع أسابيع و62 أسبوعا يعد ويبني سوق وخليج في ضيق الأزمنة، وبعد 62 أسبوعا يقطع المسيح وليس رب، وشعب الرئيس آت يخرب المدينة والقدس وانتهاء بالعمارة، وإلى النهاية حرب وخراب قضي بها. كلام غامض أوي لكنه دقيق جدا. الأسبوع في لغة النبوة ما كانش مجرد 7 أيام، لكنه كان بيرمز ل7 سنين. 70 أسبوع يعني حوالي 490 سنة. ولو جينا حسبنا من وقت صدور الأمر بإعادة بناء أورشليم في أيام الملك أرتحشستا ومجيء السيد المسيح يبقى حوالي 483 سنة، وده بالظبط الوقت اللي جه فيه السيد المسيح عشان يبدأ خدمته العلنية. والنبوة كمان كانت دقيقة جدا، مش لأنها بتحدد زمن مجيء السيد المسيح بس، لأنها كمان بتتكلم عن صلبه. في العبارة يقطع المسيح وليس له، يعني يقتل من غير ما يملك أرضيا واحدا لكن يملك روحا إلى الأبد. والجملة اللي بتقول لتؤتي بالبر الأبدي يعني المسيح هيقدم الخلاص الحقيقي اللي هيغفر الخطايا، وده فعلا حصل على الصليب. النبوة كمان بتورينا دقة مواعيد ربنا، إن كل حاجة بتحصل في وقتها المظبوط، ولما كمل الزمان جه المسيح بالتمام. واللي بيأكد على كلامي ده بولس الرسول في رسالة غلاطيا 4:4: ولما جاء ملء الزمان أرسل الله ابنه. قبل الميلاد ب5 قرون الله أعلن إمتى تقريبا اليوم اللي هيجي فيه السيد المسيح، ولما فعلا كمل الزمان ولد ملك الملوك في بيت لحم. وعد دقيق وإله أمين.